10 10 إجابات. 10 إجابة خطأ واحدة. لا 10 لأن بعد غلط ربيعة. يعني هو خذ مال ربيعة بس هو اثنين خطأ. ودر ذلك ودر بالك اسمهم سالم. اتحرك على السلم اللي قبل تجيب شيء بدأ اركب المهم اتحرك. جيب واركب واحد واحدة من هنا اتحرك وين؟ على هذا لا طبعا إما كنت تبغى إلى حولي بس أهم قلنا الصدق والأمان إلى وين بتكون؟ خليها في الاحترام وتقدم لآخرين وارجع وين؟ ورا ويروح للثاني. واضح؟ اوكي. ممكن نكرر هذا يعني خلصت. لا حد يجيب ورقتين. شوف ورقة واحدة. مرة يعني أول قيمة تقولها لا حد يجيب ورقتين. نجوم ويجيب ورقتين. يعني شوف فرق نشوف حرام. من أول خلونا ترجع ورا تربيع. أستاذ إبراهيم بعده اللي يوصل لين يخلص الجاز ترجع مرتين. لين يخلص الليلة. اللي بعده التسامح. التسامح هذا تحرك. حسام التسامح هناك يلا بالحكومة. كلام متقبل لآخرين. قدوة هي القدوة. قدوة لا ما لي مرافق طبعا انتباه. تسامح ايوه تسامح كذا صح صح يبقى احترامه صح ايوه يبقى لا سلوك لا احسن استاذ احنا بازين لا ايمان وجبوت من ايوه يقول رسول الله الصدق انا صادق بالثقافه ورقم يتمثل مواطنين وتوفر مواطن. نعم. ممتازين. أنا ممكن أستخدمها الآن لأن ورقتكم اليوم عن القيم فأنا سويت كلها عن القيم، لكن أنت كمعلم عندك أي درس القدم، درس السلة، درس اليد، درس أي شيء تسوي معلومات عن الدرس مالك وقصاصات صغيرة مثل هذه كل الأشياء، صور، معلومة بسيطة، قانون بسيط، قياس، ملعب، هذه الأشياء يعني ممكن الطالب يتذكرها وأيضا تحتفظ يعني لما تسويها وتغلفها حراري تظل عندك سنوات وما تضيع أبدا، حتى لو تركها في الأرض ما توسخ ولا شيء أبدا، لا تأثر بالرطوبة ولا تأثر بأي شيء، بس هذه لأن أوراق مطبوعة مني هذه أنا المفروض ما تكون هالكبر، لكن فقط لأن عشان نربط بس عشان نسوي المعلومة والشكل أنت تسويه أي شكل بدني هذا خلاص خلصنا منها. إذا القيم اللي فيه كثير، مثلا هذه قيمة هي كان اللي هو أمانة يعني. نعم. هي أمانة إن أنا لازم أنا أكون طيح ما أكون واحد يمرها برا ويروح يركب. الآن الشكل اللي بعده شاب شكل اللي هو النشاط التعليمي والتدريب أو التدريب النشاط نسويه عادة احنا على شكل محطات. أبو سالم نسويه على شكل محطات عادة. التدريبات هذه ممكن يكون روحه فردي وممكن يكون على شكل محطات في أي لعبة كان في أي لعبة. احنا مسوين الآن 4 مخصصين مع الشباب اللي عندهم المحطات، هم الآن بيجهزوا كل واحد بيجهز محطته واحنا بنقتسم الاربع مجموعات اللي كانوا هنا بنقسم نفس الاربع، واحد بيكون في كل 4 او كل 5 بيكونوا في محطه وبننتقل على كل المحطات.
على كل المحطات. تبادل. اللي موجود يعني اللي ينظم المحطة أيضا بيقيم، يعني المحطة بالإضافة إلى العمل البدني فيها مجموعة من القيم تظهر، كل محطة قيمها هو عنده تقييم لها، نشوف يعني احنا بس ما ندرسها كبس جانب بدني، لا جانب قيم. طيب فبننتقل مع الشباب الآن، هم بيرتبوا محطاتهم كل واحد في مكانه، بعدين نتوزع عليهم ونبدأ العمل. أبو قصي وأبو حذيفة أدوات إن شاء الله.